كعبيت فريكاسي هوتيل الاولاد، النظافة والبنه. 500 جرام فرينه، 250 مليلتر ماء دافي، كعبه بيض، مغرفتين كبار زيت نباتي والا زيت زيتونه، مغرفه كبيرة خميره خبز، مغرفه كبيرة سكر، ومغرفه صغيرة ملح. نعملوا حفره في الفرينه، مغرفه الملح نحطوها على جنب باش نصبوا الماء، خميره الخبز، مغرفه سكر، كعبه البيض والزيت. ومن بعد باش نعجنوا باليد او كي texture كيفاش تكون، ونخليوها ترتاح لمدة ساعه. نحيو الهواء، نصبوا الزيت، باي نقصها في الوسط. بعد باش ناخذ بالكعبة بالكعبه. باش ناخذ كعبه فريكاسي ونقصها، شوف في وسطها كيفاش يبدا محلاه: هريسه، بطاطا، تن، عظم، كعبتين زيتون.